أهلا بيكم في أول حلقات سلسلة أساسيات الكيمياء مع خضرونيوم. الحلقة دي هنبدأ فيها حكاية الكيمياء من عصور ما قبل التاريخ، وهنبدأ من البداية خالص بحكاية رحلة وصولنا لمفهومنا الحالي عن الذرة كوحدة البناء الأساسية للمادة بعد تخبطات دامت على مدار أكتر من 2800 سنة. اتعلمنا فيهم إزاي نحول السحر والشعوذة وأساطير الخيمياء لعلم الكيمياء. معاكم محمد خضر، وهنبدأ قصتنا مباشرة بعد هذا الانترو السريع. وفقا للتاريخ المسجل، تعتبر الحضارة الهندية القديمة هي أول من طرح فكرة وجود وحدة بنائية للمادة. المفهوم ده تم عرضه بصور مختلفة في نصوص 4 من مدارس الفلسفة الهندية، تحديدا النيايا والفايشيشيكا والبوذية والجاينية، واللي ما اتفقش عليه الهنود اختلفوا عليه الإغريق هم كمان. فلسفة الإغريق انقسموا لفريقين، الفريق الأول بقيادة ليوكيبوس اللي عاش في القرن الخامس قبل الميلاد. ليوكيبوس اقترح إن الكون بيتكون من فراغ لا نهائي يتخلله عدد لا نهائي من الوحدات البنائية الصلبة اللامتناهية التنوع في الشكل والحجم، والوحدات البنائية دي أبدية لا يمكن إفنائها ولا يمكن تغيير خواصها ولا يمكن تجزئها لوحدات أصغر. وبكده يكون السبب في اختلاف خواص المواد عن بعضها هو الاختلاف في أشكال وأحجام وحدات البناء دي. يعني المواد اللي وحدات بنائها على شكل كور بتختلف في خواصها عن المواد اللي وحدات بنائها على شكل عصيان، والاتنين بيختلفوا في خواصهم عن المواد اللي وحدات بنائها على شكل اسطوانات، وهكذا تنوع لا نهائي في أشكال وأحجام وحدات بناء المواد، إشي إبر وأهرامات وأشكال غير منتظمة على كل شكل ولون. طيب والمواد بتتحول لبعضها إزاي يا عم ليوكيبوس؟ إذا كان الخشب مثلا بيتكون من وحدات بنائية مختلفة عن الرماد، بما تفسر بقى إننا لما بنحرق الخشب بيتحول لرماد؟ قالك ما هو الوحدات البنائية دي بتتواجد في صورة تكتلات وعناقيد مختلفة التنوع، لما بتخبط في بعضها بتتغير أماكن الوحدات البنائية المختلفة جوه هذه التكتلات، فتتغير خواص المادة. الكلام ده وأفكار الفراغ اللانهائي والتنوع الغير محدود ما دخلوش دماغ الفيلسوف إمبادوقليس، قائد الفريق الثاني من فلاسفة الإغريق، واللي كان رأيه إن جميع المواد بتتكون من عدد محدود من المكونات المتجانسة الأبدية، سماهم الجذور الأربعة: النار والهواء والمية والأرض، واللي بتختلف نسبهم في كل مادة، واختلاف نسب الجذور الأربعة دول هو السبب في اختلاف خواص المواد، وتغير النسب دي في أي مادة بيحولها لمادة تانية. كلام جميل، بس إيه بقى دليلك على الكلام ده يا عم إمبادوقليس؟ زي معظم معاصريه، إمبادوقليس كان متأثر جدا بالأساطير الإغريقية اللي كان الدين وقتها، فقال لك طالما الجذور دي أبدية كالآلهة يبقى نقسمهم على ممالك الآلهة، فيبقى الهوى من نفس كبير الآلهة زيوس، والمية من دموع بنته بيرسيفوني، والأرض من عمار زوجته هيرا، والنار من جحيم أخوه حادث. طب وموقف بقية الآلهة من التقسيمة دي إيه يا عم إمبادوقليس؟ معقولة يعني بوسايدن وأبولو هيطلعوا من المولد بلا حمص؟ وفين ديميتر أم بيرسيفوني؟ طبعا الفريق الأول مسكتش على الكلام ده، فجه ديموكرايتس المبتهج أبو وش بشوش ده تلميذ ليوكيبوس وقال أنا مش هرد عليك بالفلسفة، أنا هخلي التجربة هي اللي ترد عليك. إحنا لو جبنا قطعة فضة وقطعناها نصين، وبعدين قطعنا النص ربعين، وبعدين قطعنا الربع تمنين، وبعدين قطعنا التمن 1/16، واستمرينا هكذا نقطع أصغر وأصغر وأصغر، يبقى أكيد هنوصل في النهاية لجزء غير قابل للتجزئة. أهي جملة غير قابل للتجزئة دي باليوناني تبقى آتوموس، وده كان أول ذكر لكلمة أتوم في تاريخ البشرية،
وهي دي الكلمة اللي ما زلنا بنستخدمها حتى يومنا هذا في الإشارة للذرة. وبرضه الفريق التاني مسكتش على الكلام ده، وفضل الجدال الفلسفي مستعر بين الفريقين لحد لما جه أفلاطون علشان يهدي النفوس ويصلح ذات البين. فقال لهم بصوا يا جماعة، انتوا الاتنين صح. ازاي؟ الجذور الأربعة اللي هم النار والهواء والمية والأرض هي العناصر الرئيسية لجميع المواد، وكل عنصر من دول بقى بيتكون من نوع مختلف من الوحدات البنائية على شكل مجسمات منتظمة متطابقة الأوجه. والرياضيات بتقول إن هم 5 مجسمات بس ملهمش سادس اللي بينطبق عليهم الوصف ده: رباعي الأوجه وسداسي الأوجه وثماني الأوجه وإثنى عشر الأوجه وأبو 20 وش. أبو 20 وش دي مش شتيمة، ده مجسم عبارة عن 20 مثلث متساوي الأضلاع متصلين ببعض، علشان كده اسمه 20 السطوح. والمجسمات ال5 دي بقى هي الذرات يا أفلاطون؟ لا، لأن أسطح المجسمات دي عبارة عن نوعين من المثلثات قائمة الزاوية: مثلثات متساوية الساقين ومثلثات مختلفة الأضلاع. أهي المثلثات دي بقى هي الذرات التي لا تتجزأ، وهي اللي بتكون المجسمات دي، وبالتالي بتكون كل المواد. وبكده أثبت أفلاطون وجود نوعين فقط من الذرات، مش تنوع لا نهائي بقى. ومن ساعتها اتسمت المجسمات دي بالمجسمات الأفلاطونية. طيب هتقسم المجسمات دي على العناصر الأربعة ازاي يا عم أفلاطون؟ قال لك جسيمات الأرض تاخد شكل المكعب لأنها أكثر العناصر استقرارا ورسوخا بالظبط زي المكعب. أما بقى بالنسبة لل3 مجسمات اللي أسطحها بتتكون من مثلثات مختلفة الأضلاع، فهنرتبهم وفقا للحجم ولسهولة الحركة، بحيث تاخد جسيمات النار شكل المجسم الأصغر في الحجم والأسهل في الحركة والانتشار اللي هو الهرم رباعي السطوح، وجسيمات المية تاخد شكل المجسم الأكبر في الحجم والأصعب في الحركة والانتشار اللي هو أبو 20 وش، وجسيمات الهواء تاخد شكل المجسم الوسطي اللي بينهم اللي هو ثماني الأوجه. ودعم فلسفته باستنتاجات رياضية من واقع الهندسة الفراغية. فقال لك إيه بقى؟ بما إن النار هي العنصر الأكثر حدة، يبقى جسيماتها لازم تاخد الشكل اللي رؤوسه وحوافه بتعمل أقل زوايا حادة علشان تكون مسنونة ومدببة، فتخلي النار سخنة وحراقة زي بزابيز وحواف رباعي الأوجه. بزابيز؟ أفلاطون قال بزابيز؟ يلا يكشي بس الفكرة توصل. وعلى النقيض فجسيمات المية لازم تاخد الشكل اللي حوافه بتعمل أكبر زاوية منفرجة علشان تعرف تغلب حدة النار وتطفيها، وبكده يكون جسيم المية على شكل 20 السطوح أبو 20 وش، اللي هو برضو أقرب شكل في دول لقطرات المية. وما بين المية والنار بيجي الهواء اللي بيتوسطهم في الحدة والقدرة على التحرك والاختراق. علشان كده استنتج ان جسيماته بتتخذ شكل ثماني الأوجه صاحب تاني أصغر حجم ومساحة سطح بعد شكل جسيمات النار. طب وبالنسبة للمجسم الخامس ده أبو 12 وش، وضعه ايه يا عم أفلاطون؟ قالك بقى ده العنصر الخامس اللي رب الكون خلق منه الأبراج السماوية ال12. العنصر الخامس ده هيعرف بعد كده باسم الأثير، والأثير ده حدوتة تانية في الخيمياء هنتطرق لها لاحقا في فيديو منفصل. خلونا دلوقتي نركز في الذرة. أفلاطون كمان صاغ معادلات رياضية تمثل ازاي العناصر دي بيتحولوا لبعض. مثلا قالك المية لما بتغلي وتتحول لبخار سخن، البخار ده بينتج من انقسام 20 سطح بتوع جسيم المية ل4 أسطح يعملوا ذرة نار، و16 سطح يعملوا ذرتين هواء، كل واحدة فيهم ليها 8 أسطح، وبكده يفضل المجموع 20. المادة لا تفنى ولا تستحدث من العدم اهو. والهواء لما بيتكثف كل جسيمين ونص منه بيندمجوا مع بعض ويعملوا جسيم مية. ما هو جسيم الهواء له 8 أسطح، يبقى 8 في 2 ونص ب20 اللي هم يعملوا جسيم مية من أبو 20 وش. وهكذا حسب أفلاطون تفاعلات المواد
بمعادلات موزونة رياضيا ولا فيثاغورس في زمانه. وبينما اليونانيون جالسون يتأملون ويتفكرون في كلام أفلاطون، دخل عليهم أرسطو وضرب كرسي في كلوب النموذج الذري من بابه. أرسطو كان عنده اعتراضين رئيسيين على كلام الفلاسفة الذريين. الاعتراض الأول هو إنهم إذا كانوا بيقولوا إن الذرة بتتكون من كيان متجانس، يبقى إيه اللي يمنع إنها تنقسم لوحدات أصغر؟ على أي أساس تم تحديد الحجم اللي ما ينفعش الذرات ولا المثلثات دي تنقسم لأصغر منه؟ وقد إيه هو الحجم ده بالظبط؟ هل هو بالمليمتر ولا بالنانومتر ولا بأي مقياس بالظبط؟ محدش من الفلاسفة السابقين جاوب على الأسئلة دي. والاعتراض التاني لأرسطو هو إن النموذج الذري ده بيفسر كل التغيرات اللي بتحصل للمواد على إنها نتيجة لحركة الذرات وتغير مكانها في الفراغ بس، من غير أي تغيرات تانية في خواص الذرة نفسها. والكلام ده ما أقنعوش. إيه اللي يمنع تغير خواص الذرة؟ زي إنها تسخن مثلا لما تقرب أو تخبط في ذرة أسخن منها، زي ما بيحصل للمواد في حجمها الطبيعي. مثلا لما بنحط إناء مية على النار فالمية بتسخن لحد ما تغلي. إزاي بقى المية تغلي وتبقلل من الحرارة بلولق بلولق والذرات اللي بتكون المية دي ما تسخنش؟ اقنعني. إزاي مجرد حركة الذرات في الفراغ تسببت في غليان المية؟ وبالنسبة مثلا للتماثيل البرونز اللي لونها بيخضر مع مرور الوقت، والمية اللي بيتغير طعمها لما بيتحط عليها ملح، ازاي كل التغيرات دي في خواص المادة، اللون والملمس والطعم والرائحة، يكون سببها هو مجرد حركة الذرات ولا المثلثات من غير ما يتغير لونها وملمسها وطعمها وبقية خواصها؟ ولو الخواص دي بتتغير يبقى فين بقى أبدية خواص الذرات؟ حد عنده إجابة يا يونانيين؟ أفحمتنا يا أرسطو. أضف إلى ذلك إن أرسطو كان عنده تحفظات على مبدأ التجريد الرياضي اللي بيختزل الكون والمواد الملموسة ذات الوزن والكتلة بشوية تعبيرات رياضية زي مثلثات أفلاطون وأرقام الإخوان الفيثاغوريين. أرسطو اختلف عن اللي سبقوه في إنه كان بيغلب الواقعية على المثالية. أفلاطون مثلا كان مفتون بالمثالية، وإن كل حاجة لازم تكون منتظمة ومتسقة مع الرياضيات، لدرجة إنه كتب على باب أكاديميته ممنوع دخول من لا يعرف الهندسة، الأكاديمية دي للمهندسين فقط. وأفكاره كانت بتحاول تفسر الكون وفقا للقناعات دي. على عكس ذلك أرسطو بقى كان ميال لإنه يكون وجهة نظره بناء على الملاحظات العملية المحسوسة من العالم اللي حواليه، مش يفسر الكون بناء على افتراضات نظرية. وبكده قدر أرسطو يفشكل النموذج الذري اللي بهاتي فيه من أول الفيديو. أمال انت رأيك ان الصح ايه يا عم أرسطو؟ أرسطو اتفق مع أفلاطون في ان النار والهواء والمية والأرض هي العناصر الرئيسية لجميع المواد، لكن نلاحظ ان معظم الأشياء اللي حواليه عبارة عن خليط من مواد مختلفة، ومواد قليلة جدا هي اللي بتكون نقية وبتتكون من مكون واحد زي المية مثلا. وبناء على ذلك قرر يصنف المواد وفقا لدرجة نقائها. طب هتحدد نقاء المواد ازاي يا عم أرسطو؟ قالك بما ان خواص العناصر الرئيسية ان النار سخنة وجافة، والهواء سخن ورطب، والمية باردة ورطبة، والأرض باردة وجافة، إذا درجة السخونة والرطوبة هي اللي هتحدد نسب العناصر الرئيسية في المادة. وبكده المواد الأكثر نقاء هتكون متطرفة في درجات الحرارة أو الرطوبة، والمواد الأقل نقاء هتكون معتدلة في درجات الحرارة أو الرطوبة، لأن العناصر لما بتتلاقى علشان تكون المواد بتعادل بعضها، فالسخن بيبرد والجاف بيترطب لحد لما توصل المادة لاتزان وسطي يفسر اختلاف خواص المواد الناتجة عن المواد الأولية. والاتزان ده ما بيتحققش إلا في المواد اللي بتمتزج فيها العناصر بتجانس تام. وبكده قدر أرسطو يميز بين أنواع المحاليل من حيث التجانس، وقدر يفرق بين حالات المواد الصلبة والسائلة والغازية،
وقدر يعرف الفرق بين التغير الفيزيائي اللي ما بتتغيرش فيه خواص المادة والتغير الكيميائي اللي بيسبب تغير جوهر المادة. حلو قوي. طب دلوقتي يا عم أرسطو، بعد ما أفحمتنا باعتراضاتك على فكرة الذرة، فهمنا بقى ونورنا إيه هي وحدة بناء المادة. قال لك ما هو كده بقى مفيش حاجة اسمها ذرة ولا وحدات بنائية قائمة بذاتها، لأن كل مادة بتتكون من كوكتيل متجانس من العناصر الأربعة دي، والتجانس التام ده لا يعكر صفو أي وحدات، ونسب تواجد العناصر الأربعة في المادة بتتقاس بدرجات حرارة ورطوبة المادة. طبعا حضراتكم دلوقتي بتعليمكم والمعلومات المتاحة ليكم في القرن 21 أكيد بتستنكروا الكلام ده وعندكم عليه 1000 اعتراض. لكن في زمن أرسطو القرن الرابع قبل الميلاد، وفي غياب التقنيات اللي بننعم بها دلوقتي، الفلسفة دي كانت هي الترند، والكلام ده جاب كل ما سبقه وركن مفهوم الذرة على الرف، وأصبح كلام أرسطو هو حجر الأساس لدراسة المواد على مدار 2000 سنة التالية فيما عرف بالخيمياء. وبالرغم من أخطاء أرسطو بخصوص النظرية الذرية، إلا أن يحسب له هنا تمهيده لإرساء منهجية الملاحظة والتجريب مقابل التفكير العقلي المثالي النظري البحت اللي ساد عصره. منهجية الملاحظة والتجريب دي هتعرف بعد كده بالإمبيريقية، والإمبيريقية دي هي جوهر المنهجية العلمية اللي أسست العلوم التجريبية اللي زي الكيمياء. إزاي؟ هذا ما سوف نعرفه في الفيديو القادم من هذه السلسلة، واللي هنستكمل فيه حكاية رحلة وصولنا لمفهومنا الحالي عن الذرة كوحدة البناء الأساسية للمادة. فما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يجيلك اختار أول ما الفيديو ينزل، ولو عجبك الموضوع اضغط لايك عشان أعرف إنك عايزني أكمل فيه، ولو ما عجبكش اضغط ديسلايك عشان أشوف موضوع تاني. شكرا على المتابعة والدعم، والسلام عليكم.